تعالوا معنا يا شباب، اليوم بدنا نسوي بهذا رمضان الكريم أضنا كباب. شو معنات أضنا كباب؟ معنات كباب زي ما بتعرفوها، لحمة كباب، بس على طريقة البلدة اللي اسمها أضنا في تركيا. وأنا بدي أكون من أول ناس اللي بقول لكم إنه بعد ما دقنا هاي بطلنا نعمل الكباب العادي، صرنا دائما أضنا كباب، ابني أضنا كباب، أضنا كباب، أضنا كباب. قلبناها كلياتها. فخلينا نبلش أول إشي بالبصل. راح نمسك البصل نقطعه لقطع مش كتير كبيرة مش كتير صغيرة، ما بدنا نفرمه فرم هنا. بس بدنا نقطعه هلأ لقطع ونحطه بالفرامة. هلأ باستعمالكم هاي الفرامة، طبعا احنا عم نسوي حبة الفلفل الأحمر. لما تستعمل الفرامة ما تسويه هوش عصير. إذا بتسويه عصير زي بدك تقيم العصير، احنا ما بدنا نقيم العصير، بدنا الفوائد تضلها موجودة، فبدنا نفرمه فرم. إذا ما بتفضلوا ما تستعملوا الفرامة أو الفرامة تاعتكم بتسوي كل إشي عصير، أنت عم تستعمل خلاط صراحة، بطلت تستعمل الفرامة. فيا بتتغير الفرامة يا بتعملها يدوي، وبتفرمه أنت لحالك. يعني واحد أو تنين نقي لك اللي بدك إياه، بس ما تقعد تسوي عصير، راح تتغلبوا وما راح يطلع زي ما إحنا بدنا نخلي إحنا الكثافة الموجودة في الخلطة تكون ممتازة. والفرم هو الطريقة لهاي الشغلة. هاي حطينا الفلفل الأحمر، وهلا حبة فلفل أخضر حار. قديش حار تسألوني؟ ما بعرف، كل واحد عيلته شكل. مثلا أنا أمي بتاكل الحار زي كأنه بتاكل بوظة، بتفطر على الحار، بتعشى على الحار، تتغدى على الحار. وفي ناس تاني بالعيلة بدون ذكر أسماء، يعني إذا بشم الحار ببلش يعرق وبتضايق. فأنتوا اعرفوا لمين عم بتسووه ودير بالكم. إذا بتحبوا تخففوا الحار بتقدر تسووا هلا زي ما عم نعمل هون، نقيم العرق الوسطاني ونقدر نقيم البزر. إذا بتخلوهم الحار بزيد. انتوا ويعني حرين بشو مين بدكم تعذبوا بالعائلة تبعتكم. يعني عم نطلع احنا طبعا هون بهاي الحالة عم نحاول نخلي شوية حار بدون ما نقتل الموجود. فيعني كونوا يعني برمضان كمان، رمضان كونوا كريمين، كونوا كويسين، احسن لنا، احسن للكل. اذا بتقدروا تمشوا للكل اشي يحب ياكله، مش اخر اليوم مش قادر يبلع والحر في نص حلقه. المهم بنحط شوية توم، ضمة بقدونس وضربوها هيك ضرب. زي ما قلت لكم هلا هون عم نفرم، ما في مشكلة إذا في ناس ما بيحبش يحط السيقان تبعين البقدونس، احنا ما عندنا مشكلة صراحة، بس كمان لكل واحد عنده اشي اللي بفضله. هلا هون بنحطه فوق بعض. معلقتين من الملح، صخري او بحري المفضل، واذا مش موجود العادي برضه مش مشكلة. هي الفلفل الاسود. بعدين معلقتين سماق، كان عندنا زمان شجرة سماق، اخ لو عندنا اياها كمان مرة. بعدين معلقتين من الكمون، انتوا عارفين شو الكمون فوائده وشو ممتاز للبطن. بعدين كزبرة ناشفة، واذا حابين تحطوا كزبرة خضرة برضو بصير. شوية بابريكا، برضو في بابريكا حار وفي بابريكا مش حار، انتوا تتنقوا اللي بدكم اياه. احنا حطينا هون شوية حار. وهينا هون عم نحطه بالفرام. هلا اذا الفرام تبعك او تبعك بخلط خلط وينزل كل العصارة، او صار معك كتير عصارة، يفضل انك تحط البهارات بعد، لانك حتضطر تقيم العصارة. فليش بدك تقيم العصارة وتقيم البهارات وتزيد البهارات؟ ما بدنا هالحكي الفاضي. هاي لاحظوا هون ما فيش مية طلعت، كلها ممتازة خلطة. بدنا اياها الخلطة كويسة. اذا كانت المية داخلة بتصير تنزل مي وبدك تقيمها شو بدك هالوجع الراس. ريح بالك، يا اخلطها يدوي يا استعمل افرمها يدوي يا افرمها بالفرام. ما تستعمل الخلاط، تستعمل الخلاط اقل ما فيها بعد ما تحط قيم العصائر. زيد البهارات بعد هاي الشغلة. يعني احنا بنحب بس نعطيكم المعلومات اللي الواحد بتعلمها بالطريقة الصعبة. وهلا هون 250 غرام هاي الطابة، شفتوها؟ طابة 250 غرام. بحياتي ما اكلت، انا بحياتي ما اكلت آه، شكة واحدة. اه مرة واحدة 250 غرام. هاي وجبة يا شباب، وجبة. يعني أنا مش تعطوا لكل واحد سيخ. يقولوا ها يعني السيخ ممكن أكثر من واحد يأكله. يعني شوي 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 شوي. المهم تمسكوا اللحمة وبتفردوها على السيخ. لاحظوا السيخ كتير عريض، فالمفروض إنها اللحمة تعلق فيه ما بتوقع.
اذا عم بتلاقوا انه توقع، ممكن الخلطة غير، ممكن انه اللحمة مش طازة، ممكن كثير شغلات، بس قد ما هو خميل يعني ممكن تحط عليه كاسة شاي وما بوقع. هاي هون بنظبط لكم اياه. المية مشان ما يلزق في الايدين. وهلا هون بتبلش مرتي تشكل الشكل تبع قضنة، اللي هو كل شوية تكبسها تكبسها. شفتوا كيف؟ اذا بتحبوا تزيدوا كمان الكبسة ما في مشكلة، احنا مش كثير يعني حابين نغير عن الشكل اللي تعلمناه. هاي السيخ الثاني، طابة تاني 250. هون هاي عزيمة صارت، سيخين عزيمة. إذا عرفت عيلتين ممكن يقعدوا ياكلوا هاي الكمية قد ما هي كتيرة، زاكية بس كتيرة. يعني أنا يمكن ممتاز بالنسبة لي نص هالسيخ ما في، أو إذا باكل سيخ كامل ما في إشي تاني معاه، فيش رز فيش إشي. هاي ممتاز، هاي جهزناه. هلا هون بتسخن لك الجريل تبعك، داخلي خارجي اللي بدك إياه، وبتحطه عليه وبتقلبه كل شوية بس مشان، شوف كيف بصير زي السحر، وبضلك تقلب فيه. ما بدك يعني أنا بحب أشعطه شوي صغيرة، بس في ناس بحبش، كل واحد حسب اللي بحب. في ناس بحبه شوية ني أكتر، بس أنا هاي مكيف. شايف؟ هذا هو الحكي الصح. طلعت عن جد زاكي كتير. أنا بحب شوية لسعة، مرتي ما بتحب اللسعة. شفت كيف عملت لها تاعتها بدون لسعة، تاعتي بلسعة. لو بطلع علي أنا بحط حار أكتر، بس مرتي كمان برضو بنحب نراعي مشاعرها إنها صايمة، بلاش تتضايق. هاي التنتين خلصوا، بنطلعهم بنضيف بعدين إذا عندنا سياخ تانيين. المفروض ما تكون تلزق، هاي مفروض تطلع تسحل منها يعني سحل بسهولة جدا. بس كنا رح ناكل، بس تذكر لسه الشمس موجودة يا شباب، مش تفضحونا تصايمين. استنوا لحتى المغرب بعدين بتذوقوه، ولما تذوقوه يمكن تاكلوا أصابعكم وراه. وصحتين يا شباب.